السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. قال تعالى: كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. من المفضل تناول 3 وجبات خلال هذا الشهر المبارك، فتناول الإفطار هو وجبة خفيفة في الليل، والسحور يجنبك تناول الطعام باستمرار خلال الساعات الطويلة بين الإفطار والسحور. التغذية المتوازنة خلال شهر رمضان المبارك مهمة جدا، والإفطار وحده لا يؤمن لك كافة احتياجاتك الغذائية، وبالذات إذا كنت ممن يشعرون بالشبع بسرعة ولا تستطيع إكمال وجبة الإفطار. يمكنك تأخير الطبق الرئيسي إلى بعد صلاة المغرب، هكذا تكون قد أتحت متسعا من الوقت لكي تهضم التمر والشوربة والسلطة، وبالتالي تخفف من إمكانية حدوث تلبك المعدة لديك، الذي قد ينتج عن تناول كمية كبيرة من الطعام في وقت قصير بعد يوم طويل من الصيام. لقد أمرنا الله في القرآن بالأكل والشرب دون الإسراف والمبالغة، لذلك فلنشكر الله سبحانه وتعالى على نعمه هذه في الصلوات وقيام الليل والطاعات، بدلا من أن نقضي العشر الأخيرة من ليالي رمضان في تناول الطعام من وقت الإفطار وحتى وقت السحور. وإليك وصفة سحور الكينوا مع الفواكه والعسل المغذية والمشبعة. المكونات: كوب من الكينوا، كوبان حليب جوز الهند، ملعقة صغيرة من مستخلص الفانيلا، ملعقة صغيرة ونصف من القرفة المطحونة، ملعقتان كبيرتان عسل، حبة خوخ شرائح، نصف كوب عنب بري بلوبري، ربع كوب من الجوز المحمص. طريقة التحضير: اغسلي الكينوا تحت الماء البارد الجاري ثم صفيه. ضعي الكينوا وحليب جوز الهند في طنجرة واتركيه على النار حتى يغلي، ثم اخفضي درجة الحرارة ودعيه لمدة 20 دقيقة حتى ينضج الكينوا بالكامل. ارفعيه من على النار وحركيه بالشوكة. أضيفي الفانيلا والقرفة والعسل وحركيهم، ثم أضيفي الخوخ والبلوبري والجوز على الوجه، وتمتعي أنت وعائلتك بوجبة سحور صحية. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. اللهم ارزقنا فضل ليلة القدر وفضل قيام ليلة القدر.